السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناة فيزيك ريفيزيون. في لا ديرنيير فيديو كنا تكلمنا على لو شون الكتروستاتيك اي لو بوتونسييل الكتروستاتيك. شفنا لو شون اي لو بوتونسييل في لو كا دون شارج بونكتويل. شفنا لو كا ديال اون ديستريبيسيون دو شارج، تحدثنا على لي دونسيتي دو شارج، يعني لينييك سيرفاسيك اي فوليميك. تحدثنا على لي ليني دو شون لي سيرفاس ايكيبوتونسيال. في هاد لا فيديو غادي نشوفو لي فورس اي لا فورس اي انرجي بوتونسيال الكتروستاتيك، وغادي نشوفو لا سيركولاسيون دو شون الكتريك. الوغ بالنسبه لا فورس و الانرجي بوتونسيال الكتروستاتيك، d'une manière générale, la présence de Q, la charge Q en un point M, où le champ est E. يعني التواجد ديال واحد la charge في واحد le champ E se traduit par une interaction caractérisée par deux propriétés. Alors, هاد la charge هادي ماشي هي اللي كتكري هاد لو شون، دونك هنا التواجد ديالها في واحد البلاصه اللي فيه واحد لو شون او créé soit par une autre charge, soit par un opérateur extérieur. Donc المهم عندنا ان شون électrostatique هنايا. هاد لا شارج اللي كتواجد في هاد لو شون، يعني التواجد ديالها في هاد لو شون كيتميز بدو بروبريتي. La première propriété, c'est une propriété vectorielle اللي هي la force اللي كتخضع لها هاد لا شارج، و la deuxième propriété, c'est une propriété scalaire اللي هي l'énergie بوتونسييل اللي هي سكالير. دونك بالنسبه لا فورس اللي كتخضع على هاد لا شارج في هاد لو شون كتكتب اف ايتيغال كيو فوا او. وبالنسبه للانرجي بوتونسييل سي لا شارج كيو فوا لو بوتونسييل في ام. الوغ نقدروا نكتبوا هنايا بالنسبه لا فورس هي هذه هي la force exercée sur la charge, Q هي يعني نقدروا نقولوا سي لو كا بارتيكولير اون بارتيكولير ملي كنهضروا على لا لوا دو كولومب. هي ديك لا فورس الكتروستاتيك اللي هضرنا عليها في لا لوا دو كولومب اللي كتابليكيها اون شارج على اون اوتر شارج. غير هنايا حنا ملي كنهضروا على هادي كنهضروا دون مانيير جينيرال، يعني لا فورس ابليكي على اون شارج اللي كتكون في واحد لو شون او اللي ماشي بالضروره كريي بار اون شارج، دونك يقدر يكون كريي بار اون ديستريبيسيون دو شارج ولا شي حاجه. وبالنسبه لهنايا هاد لينيرجي سي اون انرجي نقدروا نكتبوها لينيرجي بوتونسييل، énergie potentielle électrostatique définie à une constante près. Donc toujours هي كتكون définie à une constante près. alors بالنسبه للعلاقه اللي بيناتهم، يعني ما بين هاد جوج لي بروبريتي، هي ان لا فورس الكتروستاتيك كتساوي موان غراديوم ديال لينيرجي بوتونسييل. لو غراديوم دون فونكسيون سي لا ديريفي ديال هذيك لا فونكسيون بارابور ا اكس فوا لا فيكتور unitaire sur ox بلس la dérivée par rapport à y plus la dérivée par rapport à z. donc هذا هو يعني هادو المسائل اللي كاينين في الاخر ديال الكومبليمون ماتيماتيك. يعني الانسان اللي مازال ما عرفش الغراديوم ولا شي حاجه يخصو يشوف هذا الكومبليمون ماتيماتيك. بالنسبه لهاد لينيرجي بوتونسييل اون بو لا ديفينير كوم، يعني كيفاش نقدروا نشوفوها هي كوم، يعني لينيرجي نقدروا نقولوا هي لينيرجي اللي كتكون عند واحد لا شارج كي بريم dans le champ de Q. يعني هي l'énergie اللي كتكتسبها Q prime dans le champ de Q، ولا l'énergie de Q dans le champ de Q prime. ونقدروا نقولوا هي l'énergie potentielle ديال لو سيستيم isolé
اللي كيتكون من لا شارج Q et la charge Q'. Alors, d'abord, غندوزو la circulation de champ électrique. بالنسبة la circulation, soit un parcours, كناخدو واحد الباركور AB orienté de A à B. يعني ضروري ما نورينتيو هذا وغنعرفو علاش من بعد، علاش ضروري ما نديرو لورينتاسيون ديال ا بي قبل ما نديرو الكالكول، ضروري لورينتاسيون. لا سيركيلاسيون دو شون الكتروستاتيك EM، يعني في واحد لو بوين M، لا سيركيلاسيون ديالو سور واحد ليليمون دو باركور دي دو L، il s'écrit، يعني نكتبو بهاد ليكريتور. Voilà. Donc, il y a D de C, la circulation D de C, égale le champ électrostatique scalaire D de L. Donc, la circulation, c'est une propriété scalaire. ماشي فيكتور، ما تخرجناش فيكتور. بالنسبة لهذه كتسمى لا سيركيلاسيون إليمونتير، يعني غير في هاد ليليمون دي دو ال. إلا بغينا حنايا لا سيركيلاسيون توتال ضروري ما غادي نديرو لانتيغرال سور ا بي. دونك لا سيركيلاسيون توتال سي ايت ايغال لانتيغرال سور ا بي دو او دي دو ال. كيفاش نقدروا نكتبوا هاد لا سيركيلاسيون؟ كنعرفوا بان لو شون الكتروستاتيك ايت ايغال موان غراديون دو في ام ديال لو بوتونسييل سكالير دي دو ال. وهادي هاد موان غراديون دو في ام سكالير دي دو ال هي دي دو في ام. قلنا لو غراديون سي اون ديريفي ديال هاد لا فونكسيون ديال لو بوتونسييل. لا ديريفي بارابور هذاك الفاريابل في الديبلاسمون. دونك هنايا كانت لا ديريفي بارابور ا دي دو ال، دونك ما غاديش تبقى لنا دي دو ال، غتخرج ليا دي دو في ام، غتبقى لي هاد لا فارياسيون دي موان دي دو في ام. و نون ديدوي دونك لي ريلاسيون، نقدروا نستنتجوا هاد لي ريلاسيون ان دونك باغ كومباريزون ديال هاد العلاقه او ام سكالير دي دو ال غادي تبقى لي هي موان دي دو في. باردون عندي الموان هنايا باسكو موان غراديون في فوا سكالير دي دو ال هي موان دي دو في. دونك اون ديدوي كو او ام سكالير دي دو ال هي موان دي دو في. دونك نقدروا نكتبوا لا سيركيلاسيون توتال قلنا هي لانتيغرال سور ا بي ديال او سكالير دي دو ال. فينالمون شنو لقيناها كتساوي؟ لقيناها كتساوي موان دي دو في ام. ملي غنديرو لانتيغرال ديال هاد دي دو في ام نورمالمون غادي نانتيغريو سور ا بي وغادي نانتيغريو حتى هذا سور ا بي. دونك غادي يعطيني نورمالمون سي لا فالور فينالمون لا فالور انيسيال سي في بي موان في ا، ولكن حيت عندي الموان غادي تخرج لي في ا موان في بي. دونك خصنا نردو البال، نوتي بيان كو لا سيركيلاسيون دو شون دو A vers B égale à la valeur initiale moins la valeur finale du potentiel. Toujours la circulation كتخرج لنا si la valeur initiale moins la valeur finale. Si la valeur initiale moins la valeur finale. Voilà. لو كا بارتيكولير ديال لا سيركيلاسيون هي ملي كيكون عندي ان باركور فيرمي. في هاد لو كا بارتيكولير لا سيركيلاسيون غادي تعطيني زيرو. دونك لانتيغرال سور كنكتبو هادي. دونك هادي كتعني ان لو باركور الي فيرمي، هاد سي الي فيرمي. لانتيغرال او سكالير دي دو ال غادي يعطيني زيرو. فوالا هذا ما يخص هاد لا فيديو.